السلام عليكم خوتي خواتاتي، على سلامتكم؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ الحمد لله. رجعت معكم سناء تيفي، نوجد معكم واحد الكيكه خفيفه وبسيطه، غير 3 البيضات والكاس د الحامض والماء. يعني اي هاد المقادير اللي غادي نعطيكم، اي وحده واي اخت عندها هاد المقادير في الدار ونصاوبوها انا وياكم ان شاء الله. خليكم معنا حتى الاخير نشوفوا كيفاش غادي نوجدوها على بركه الله. بسم الله على بركة الله. 3 البيضات في درجة الحرارة د المطبخ، الكاس صغير د السكر، كاس د الزيت، الكاس جوج، المهم كاس السكر والكاس د الزيت، جوج كيسان، كاس د الحامض والكاس ديال الماء خلطهم هنا صغار بحال هادو، وواحد الساشيه ديال سكر فانيل، وواحد خميره د الحلويات ديال 15 غرام، اللي عنده ديال المغربي يديرها ماشي مشكل، وشويه ديال الروح د الحامض، اللي عنده يديرو، اللي ما عندوش حتى هو ماشي مشكل، اللي موفر عنده يديرها، اللي ما موفرش يعني ماشي بزز. عندي هنايا قشور د الحامض، عندي هنايا قشور بعدا ديال الحامض معسل ومزيانين وفنين، كديروهم في الحلوه. يعني انا من كنعسل، من كندير العسل وداك الشيء وكندير فيه الحامض ما كنلوحش هاد القشور، كنقطعهم وكنصاوبهم وكنديرهم في الثلاجه، كنخبعهم في الثلاجه وكيبقاو جداد ومزيانين. وجربوا هاد الطريقه اللي كندير انا، ديما كنديرها ما كنلوحهمش. خليكم معايا. هنا جوج كيسان الطحين بحال هادو صغار، جوج كيسان ونص ديال الطحين. انا ديما ما كنعطيكمش المقادير ديال الطحين بالضبط، يعني راه كاين الطحين اللي كيشرب، كاين الطحين اللي ما كيشربش. الا خصو الطحين غادي نزيد، الا ما خصوش الطحين ما غاديش نزيد. هنايا غادي نديرو كريمه ديال الحامض، عندي 3 ديال المعالق ديال المايزينا، و5 ديال المعالق ديال السكر، وواحد فانيل، الكاس ديال الحامض والماء، الكاس بعدا مخلط. غادي نبداو هذا ديال الكريمه، وهذا على بركه الله. ندير 3 د البيضات نهرسهم، وبطبيعه الحال غادي تهرسوا، قولوا لي واش ما غاديش تهرسوا تهرسوا بطبيعه الحال. المهم هنا 3 د البيضات، خليكم معايا حتى الاخير وتشوفوا. المهم عينيكم معايا. نعاود الحامض، هذاك الحامض المعسل، ونزيد الكاس ديال الحامض والماء بحال هادو. راه كاينين الكاس ديال الحامض بحال هذا، والكاس ديال الماء بحال هذا، يعني هادو الصغار، وكنخلطهم تنخلطهم مع البيض والسكر والزيت. وكندير هاد القشور معسل عاد حتى الاخير، عاد كنزيد الطحين والخميره. كنزيد الطحين يعني تدريجيا، يعني نشوف الا لقيتها جاريه راه غادي نزيد شويه، ما لقيتهاش نورمال صافي غادي نكفي غير بثلاثه د الكيسان، 3 الكيسان ديال جوج الكيسان ونص ديال الطحين. خليكم معايا ونقول لكم شحال هز ليا ديال الطحين حتى الاخير.
داتني هاد الخليط، هاد الكيكه دات ليا 3 د الكيسان ديال الطحين عامرين، ديال العلبه 3 د الكيسان عامرين. يعني راه قلت لكم الا نشوف واش غادي نزيد ولا نقص، ساعه زدت نص د الكاس، يعني 3 د الكيسان ديال الطحين. صافي نكملها ونديها تطيب، نعمرها في المول، هاد المول الطويل. رفعوا يديكم الفوق من غير بقى تكبوا الكيكه. صافي نديها للفران طيب. ديما كيفاش تنقول لكم، الفران على حساب اللي عنده فران ديالو هو كيفهم ليه. انا يعني كنفهم الفران ديالي. خليكم معايا باش نجي نديرو الكريمه. الكريمه نديرو هنايا الكاس ديال الماء والحامض مخلط، يعني واحد الحامضه والكاس ديال الماء، يعني بحال النص ديال الكاس ديال العلبه ديال الحامض والكاس عامر ديال العلبه ديال الماء. هنايا 3 ديال المعالق كبار ديال المايزينا، واحد فانين ساكر غير واحد، 5 ديال المعالق ديال السكر، وكل واحد والذوق ديالو، وكل واحد كيفاش تيحلل. يعني كاين اللي كيعجب له الحلاوه، كاين اللي ما كتعجبلوش الحلاوه. مثلا انا درت 5، الا جات ليا باقي حامض نزيد، يعني نزيد 2، نزيد 3، نزيد يعني بحال السكر على حسب الذوق ديالكم، كل واحد تياكل على حسب الذوق ديالو. نخلطو مزيان ونديه حتى يعقد ونرجع معكم. وكندير غير شي شويه ديال المذاق ديال الحامض، يعني هاد الكيكه اصلا ديال الحامض، يعني خصها تخرج فيها ريحه د الحامض والنسمه د الحامض. دابا نديها فوق البوطه حتى تعقد ونرجع معكم. جات كيفاش عقدات، نخليها تدفى شي شويه، نخليها حتى تبرد، يعني ماشي غير تدفى، خليها حتى تبرد. ونخرج الكيكه ديالي تبرد شي شويه عاوتاني، ونوريكم كيفاش غادي نزوقها. يعني التزويقه بسيطه، واللي عندكم ديروه. بغيتو ديروا هاد الحامض، هاد الكريمه على الكيكه ديروه، بغيتو ديروا غير السكر ثقيل فوق وجهه ديروه. يعني كل واحد وكيفاش تيزوق الكيكه ديالو. انا من غادي تخرج ونوري لكم الطريقه حتى الاخير. خليكم معايا اخواتاتي العزاز. هيا كيفاش خرجت اخواتاتي. دابا غادي نزوقها بالكريمه ديال الحامض وتشوفوها معايا حتى الاخير. داكا كيفاش خرجت، وراه باقي سخونه، قطعتها باقي سخونه باش نوريها لكم. زعما خرجت راه بحال البونجه، والله زعما جربوها، كتستحق تجربه، كتستحق جربوها، راه خفيفه وسهله واي واحد عنده هاد المقادير. وبطبيعه الحال يعني هي كيكه د الحامض ودايره مع العصير د الحامض، واللي عندكم موفر في الدار ديروه. صافي ساليت معكم اخواتاتي الكيكه ديال الحامض. شكرا بزاف على المتابعه، بارك الله فيكم، جزاكم الله بكل خير. بطبيعه الحال الى عجبتكم المحتوى ديال سناء تيفي ما تنسونيش بلي لايك. المهم مره اخرى ان شاء الله نرجع لكم بالجديد. خليتكم على خير، في رعايه الله.